يا سبحان الله، هذا صح رياض محرز. Malgré خرجوا بيتكوفيتش في الدقيقة 60 وما كانش يستنى فيها كامل، موراه حكم ال banc de touche وقعد يجيري في les joueurs وكانه l'entraîneur. خاوتي، اول مرة من 2019 حسيت باللي محرز vraiment راه حاب يدير حاجة وحب يكون صح القائد قولا وفعلا، ماشي كيما la Coupe d'Afrique الاخرى تاع Côte d'Ivoire. Malgré المستوى تاعو نقص par rapport السنوات اللي فاتوا، بصح كي تشوفوا كيفاش راه يونطريني ويخدم ويجتهد باش يكون في ال forme، وتاني التصريحات ديالو واش راه يدير في ال banc de touche، تحس صح بقيمته في l'équipe nationale. في هذه اللقطة كي راح يدخل فيها الشايبي، كان طاح بن سبعيني، راح يجري لبيتكوفيتش قال له حبس ما تدخلوش، on sait jamais يتبليسا رامي، parce que شايبي هو التغيير الاخر. وفي الماتش تاع السودان، في اللقطة تاع بونجاح كي ما حبش يخمس معاه وخرج زعفان، ما تقلقش كامل منه. تاني تشوف التصريحات ديالو بعد les matchs وكيفاش يدوموندي من les supporters يجوا للستاد ويدعموا l'équipe، تتاكد باللي صح كاين مجموعه. و même تاني محرز ما راش هذاك ال joueur اللي كان يجي يلعب مع l'équipe nationale كره حياته. هذه الحالة وهذه الروح اكيد زرعها فيهم هذاك السكوتي كان فلاديمير بيتكوفيتش. انا كي انتقدت محرز وبيتكوفيتش في الفيديوهات اللي فاتوا، ماشي كرها فيهم ولا تقديس الاشخاص واحد اخرين، وانما غيره على l'équipe تاعنا ورغبه باش نشوفوا l'équipe بهذه الروح. وبكل بساطة كامل تعرفوني، ال principe ديالي محال كي نشوفك مليح ما ننصفكش، بصح تغلط اكيد تدي نصيبك من الانتقاد، لكن باسلوب محترم.